واحد bonjour عليكم، toujours عثمان دريوشي، ريفي ولد الريف حار. خوتي وخواتاتي، تنشكر واحد الشكر اللي هي واحد الشكر عرفتي ولا بالاعماق، القلب تيتزعزع. الشكر خوتي يا البنات يا الولاد، شكرا على التعليقات ديالكم وعليها باش تتشجعوني، وانا عارفكم تتعاينوني وانا دايما معكم حاضر. اللي بغيتوها انا معكم واخا بالموت. ولاد الشعب اللي نحبكم من البلاد لبلاد، خصوص خوتي اللي راهم في التعليقات معايا تشكروني، تحية نضالية. يا بسم الله نبدا. خوتي درت واحد la vidéo déjà يعني على ليلى حديوي والصويري والمغنيات والممثلات اللي كانوا مجموعين في السهرة، ودوك درت عليهم هذيك الفيديو. كنت معصب بزاف وتمنيت هذا الفيديو ان شاء الله ما نتعصبش فيه، ان شاء الله يا ربي يا ربي ما نتعصبش فيه. ولكن علاش تيعصبوني هاد البعض؟ هما اللي تيخلوني باش تنتعصب حتى تيتنفخ لي العرق. والله خوتي هاد البعض هادو خوتي نجيكم في الاخر. حنا البلاد ديالنا بلاد الاسلام والدين، حنا عندنا الامهات الشريفيات، عندنا الشيوخ ديالنا شرفاء، ولاد الشعب الحمد لله شرفاء. بلادنا راه شنو فيها، الله اكبر في البلاد ديالنا. حنا ما حلينا عينينا حليناها في الاسلام. شوفوا غير خوتنا هذوك اللي ماتوا الحمد لله ماتوا في احسن خاتمه، هذوك الشباب والشيوخ والابرياء ماتوا في صلاة الجمعة، ها واليهود والنصارى والقوار يعني تضامنوا معانا. النصارى واليهود تضامنوا معانا، القوار باري تفاوضوا، Tour Eiffel تفاوض، باري كله Tour Eiffel تفاوضوا، بقى فيهم الحال وتضامنوا معانا، ها بقى فيهم الحال. سبحان الله، الخوش عبد الله سبحانه وتعالى. كاينين القوار واليهود اللي سلموا في هذا السبب اللي وقع، والله العظيم لا سلموا اكثر يا اليهود والنصارى وسلموا. ولكن مش انا يعني حديوي ليلى اللي هي ممثلة اللي عاطيه الفن في هذه الاذاعة في الدوزيم، انا بقيت حيران، بقيت يعني حيران. يعني حتى الولاد الصغار ما يقدروش يديروا هاد الصوالح، ها ما يقدروش يديروا هاد الصوالح. الصويري اللي كبير تبارك الله، شنو بقى لك الصويري؟ شنو بقى لك؟ راك كبير، لا كبرك على طاعة الله ورسول الله، مشيتي لمكة وتتهلل بالنبي رسول الله بالله. علاش تتمثل علينا الصويري؟ علاش تتمثل؟ وعلى الاول كنا والله العظيم الا متضامنين معاك، تعجبنا ديك الصورة ديالك وداك الهلال اللي تتقول تيعجبنا نتصنتوا لك. كي دابا الصويري كيفاش يتصنتوا لك ولاد الشعب مخلط مع دايرين حلايلوس في هذيك السهرة، كلشي مقزب، صدورات عريانين، كلشي maquillé، ها اللي طايح، ها اللي واقف، ها اللي KO، ها والله لا حشومه عليكم. شو غيقولوا دابا النصارى واليهود؟ غيقولوا شوف حنا كي تنضامنوا معاهم ومش يعني ما دازت حتى السيمانة ودرتوا هاد الصوالح، يعني عيب وعار. كخليتو بعدا mais تعميتو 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 عماكم الشيطان، كخليتو بعدا غير دوزتو واحد الشهرين ولا 3 شهور، هادي قلت لكم كي كنتو تعميتو، يعني راه عيب وعار. شو غيقولوا النصارى واليهود؟ حشمتونا، ولكن ما حشمتوناش. كل اللي تيدير شي فضيحة تيمثل راسو. هادشي اللي بغيت نوصل لولاد الشعب العزاز، هادشي ما كان. والله العظيم زعما شو غادي نقول، حسبي الله ونعم الوكيل، لا اله الا الله. انا بغيت زعما بقيت حيران فيكم، اقسم بالله لا بقيت حيران. عندنا الامهات شريفيات، عندنا ولادنا، عندنا خوتنا. يعني شنو تتعطي ولاد خوتنا؟ شنو تتعطيو لهاد الولاد ديالنا؟ واش تتعطيوهم يعني تتعطيو شي يعني شي حاجة اللي غادي يستافدوا ولادنا؟ حشومه عليكم والله الا حشومه عليكم، عيب وعار. بلا ما نطول عليكم قبل ما نتعصب عطينا نبقى نحيح. السلام عليكم الشعب العزاز، تمنيتكم تبارطاجيو.